السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد في القناة. واخيرا رجعت لكم فيديو جديد من بعد هاد الغيبة. نتمنى تعذروني على الغيبة. نتمنى ان شاء الله ان الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. الفيديو ديال اليوم كيف ما كتشوفوا معايا هو الحلوى اللي كيعجبها اللي كتعجب الصغير والكبير. فانا شحال من مره كنبغي نحطها في القناه وما كيكتبش، وعاد كتب انني نحطها. نتمنى انها تعجبكم بالطريقه ديالي، كتجي هشيشه، كتجي كتذوب في الفم، لذيذه بزاف بزاف. وكيف ما قلت لكم، كيف ما كنعرفوا انها كتعجب الصغار والكبار. حلوه ديال الريش بوند اولا دي بول دو نيج. ندوزو للطريقه والمقادير على بركه الله. غادي نحتاجوا 4 الحبات ديال البيض، غادي نحتاجوا 250 غرام ديال الزبده، واحد الكاس ديال الزيت مع مرش، عندنا كاس ونص ديال السكر، وعندنا الدقيق تقريبا 1 كيلو. عندنا هنايا حبه ديال الحامض اللي غادي نحك القشور ديالها، وعندنا 2 الخمارات. كيف ما تشوفوا معايا فمن الاحسن الزبده ديالنا تكون بحراره المطبخ. كنخدموها اولا جيدا هي والسكر حتى كتندمج لينا الزبده وكيولي عندنا واحد البور بوماد. كيف ما كتشوفوا كنخدموها مزيان مزيان حتى كتدخل هذيك الزبده وتنسجم لينا هي والسكر، والسكر ديالنا ما كيبقاش عندنا هذوك الحبيبات. صافي كنبقاو هكا نخدموها بيدينا حتى صافي ما كيبقاش عندنا السكر نهائيا، ما تيبقاش يبان لينا. عاد من بعد غادي نضيف الزيت ديالي. كيف ما قلت لكم كاس ديال الزيت ما يعادل 150 مليلتر. هانتوما كتشوفوا غادي نعاود نحرك الزيت ديالي مع الخليط ديال الزبده والسكر حتى ينسجم ليا، ونضيف باقي العناصر. طريقه سهله جدا والمذاق كيجي زوين، وكتحط لينا كميه اللي هي مهمه جدا جدا. يعني بهذا المقادير اللي بغى يعني كميه قليله فممكن يدير نص ديال هذه المقادير. ان شاء الله غادي نخلي لكم في صندوق الوصف يعني النص ديال هاد المقادير اللي درت انا. كيف ما شفتوا من بعد غادي ناخذ الحبه ديال الحامض وكنحكها. ممكن ديروا اما الحامض اما الليمون، يعني اللي النكهه اللي كتبغيو. فبجوجهم كيجيو زوينين في الحلوه ديال ريش بوند، وبجوجهم كيتواتاو مع لا كونفيتور ديال المشماش اللي كنستعملوا فيها. صافي كيف ما كتشوفوا فانا درت هذوك الحبات ديال البيض وغادي نعاود نخلط الكل جيدا صافي حتى كيندمجوا. ومن بعد غادي نضيف الدقيق ديالي هو الخميره بشويه بشويه، ونبقى نعجن في العجينه ديالي يعني بطريقه عاديه حتى كيتجمع لينا الخليط ديالنا. كيفاش كيكون غنبدا نضيف الدقيق بشويه بشويه والخميره، وغادي نخلط مزيان حتى يندمجوا ليا العناصر مع بعضياتهم. ونبقى نضيف الدقيق بشويه بشويه. كتاخذ لينا ما بين كيلو حتى الكيلو و100 غرام ديال الدقيق، على حساب دائما النوعيه ديال الدقيق واش كتشرب لينا او لا. مهم تنبقى نضيف بشويه بشويه وتنجمع العجينه ديالي حتى كيولي عندي واحد الخليط اللي هو متجانس. كتكون العجينه ما قاصحاش، كتبقى لينا العجينه ديال ريش بوند ديال العجينه ديالو كتبقى لنا رطبه، يعني ما خاصناش نقصحوا العجينه بزاف. وصافي كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل ديال العجينه ديالنا. ها هي مجموعه ورطبه، ما كتكونش نهائيا قاصحه. صافي دابا غادي ناخذ العجينه ديالي وغادي نبدا نشكل فيها. كناخذوا هكا شي معلقه صغيره باش ناخذوا بها العبر ديال هذوك لي بول اللي غادي نديرو. صافي وكنبقى بحال هكا ناخذ واحد الكميه من العجين ونديرها واحد الكويرات اللي يكونوا صغار بزاف بزاف، لانها فيها 2 الخمارات كتنفخ لنا من بعد. وهي ما يعني ومني كنزيدو نديروها في الكونفيتور وكنديروها في ملي كنعاودو نديروها في كونفيتور يعني كتعاود تزاد لنا الحجم ديالها. فمن الاحسن اننا نصغروا هذوك الكويرات ما امكن كيف ما شفتوا. اما نديرو هكاك بواحد المعلقه اللي غادي ناخذ بها المعيار، اولا اللي عنده عين وميزانه فممكن يدير كويرات يعني عين وميزانه هكا. صافي تنبقى نستف الكويرات ديالي
بهذه الطريقه هذا حتى كنعمر الطاوه ديالي كامله. فانا ما عنديش طاوات كبار في الفران، عندي طاوات غير صغار، دخلتهم على 170 درجه ودرت ليهم واحد 12 دقيقه. وهانتوما كتشوفوا الشكل ديالهم من بعد ما كيطيبوا، راه خاصهم يبقاو هكا الشكل ديالهم بيض كيتحمروا لنا من الاسفل، ومن الفوق كيبقاو لينا الكويرات ديالنا بيضين بحال هذا الشكل هذا. صافي ها هما واجدين. هذيك التحميره اللي في الاسفل صافي، من الفوق ما كيتحمروش. صافي كيف ما كتشوفوا راه تبارك الله كيف ما قلت لكم راه كتخرج كميه كثيره بزاف بزاف. والكويرات قد ما درناهم صغار قد ما كيجيونا متولين وزوينين. صافي غادي ناخذ لا كونفيتور ديال المشماش ديالي، وغادي ناخذ الكوك. كوك درتو فواحد زليفه. بالنسبه للكونفيتور ديال المشماش فانا كان عندي في الدار هاد لا كونفيتور اللي شويه فيها هكا طريفات، فمن الاحسن الا كانت عندكم بحالي تعاودوا طحنوها هكا بالطراب واحد شويه باش تجرى لينا هذيك لا كونفيتور. وغادي نسخنوها واحد شويه، من بعد غادي نضيفوا ليها كميه ديال الماء الزهر. ها هو الشكل ديالها من بعد ما طحنتها. غادي نديرها تسخن شويه وغادي نضيف كميه ديال الماء الزهر صافي باش تجرى ليا هذاك الخليط. والماء الزهر كيعطيها واحد النكهه غزاله للريشبوند. غادي نعاود نردها غير تسخن واحد شويه، وغادي نعاود نديرها في واحد زليفه غير باش يندمج لينا هذاك الماء الزهر مع الكونفيتور. صافي كيف ما شفتوا غادي نديرها في واحد زليفه، وغادي نبدا نجيب واحد شي شويه من هذيك لا كونفيتور ونديرها الوسط، وندير هذوك لي بول وحده مع وحده بهذا الشكل اللي كتشوفوا. كندير واحد الكميه ديال الكونفيتور وكنشد لي بول وحده مع وحده. غادي نستمر بنفس العمليه حتى غادي نكمل الكميه كامله اللي عندي. فمن الاحسن اننا نديروا هاد الطريقه، لانه بهذا الشكل هذوك لي بولتين يلصقوا لنا مع بعضياتهم. وفاش كنعاودوا نديروهم في لا كونفيتور كامله، يعني فاش كنخشيو هذوك لي بول بجوج اللي ملاصقين ما كيتحيدوش لينا. اما لا جينا نغطسوهم من الاول ونهزوهم فكيعذبونا. من الاحسن نصاوبوهم حتى كينشفوا لينا، عاد كنعاودوا نديروهم كاملين في لا كونفيتور. ها هي الكميه اللي خرجت ليا من بعد ما ساليتهم كاملين ولصقت وحده مع وحده. صافي دابا غادي نجيب هاد المعلقه كتبقى طيح في لا كونفيتور مضاربه انا وياها. كنجيب هادوك لي بول ديالي اللي لاصقتهم مع بعضياتهم وكنغطسهم هكا في لا كونفيتور. وغادي نجيب واحد الصفايه وغادي نصفيهم كيف ما غادي تشوفوا معايا باش يقطر لي هذاك الزائد ديال لا كونفيتور ديالي. وباش فاش نحطهم في الكوك تجيني خدمه نقيه ومقادين، ما يجيونيش يعني ما يتوسخش ليا الكوك بلا كونفيتور اللي غطيح. صافي كنصفيهم كيقطروا هكا واحد شويه، وتنبدا نهز هذوك لي بول ونديرهم هكا في الكوك ديالي نجيبهم وتنحركهم هكا. كندير عليهم الكوك من الجوانب كاملين باش يتلبسوا لي هذوك لي بول بالكوك. فهما كيتلبسوا يعني بكل سهوله لانهم مغطوسين في الكونفيتور. صافي غنبقى بهذه الطريقه حتى كيتلبسوا لي هذوك الكويرات ديالي كاملين بالكوك. صافي وتنجيب هكا نزولهم ونديرهم في واحد في شي طبيصيل وصافي. ها هما لي بول دو نيج ولا حلوه ريشبوند ديالنا واجده. كيف ما قلت لكم طريقه سهله جدا جدا، المذاق كيجي هائل وكتحط لينا كميه تبارك الله اللي هي كبيره بزاف. حلوه اللي كتعجب الكبار والصغار. نتمنى انها تعجبكم وتجربوا الطريقه ديالي، اكيد غادي تعجبكم وغادي تحط لكم كميه كبيره. صافي غنبقى مستمره بنفس الطريقه، فكندير هكا كميه بشويه بشويه. هانتوما كتشوفوا ملي كنسقطروه فما كيتوسخش لينا هذاك الكوك نهائيا. صافي ونعاود نرجع تاني نعاود ندير كميه واحده اخرى في لا كونفيتور، نصفيها ونعاود نديرها في الكوك وكنبقى مستمره بهذه الطريقه. بهذه الطريقه كتجيني خدمه سهله. ما الكويرات ديالنا كملاحظه ما خصناش نخليوهم في لا كونفيتور بزاف، لان هي ديجا كتكون عندنا هاد الحلوه هشيشه، فما نخليوهاش في لا كونفيتور بزاف.
وصافي كنبقى نخدم هكا بشويه بشويه، وكتجيني الخدمه ساهله وكتجيني نقيه، يعني ما كنوسخش، يعني ما كنوسخش لا الكوك ديالي لا، كتجيني خدمه نقيه وزوينه. غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكميه ديالي، وغادي نوريكم الشكل ديال الحلوه ديالنا في الاخر كيفاش كتجي. كيف ما قلت لكم راه ما شاء الله كتحط كميه اللي هي كبيره، كتجي رائعه جدا جدا، هشيشه كتذوب في الفم، وسهله في التحضير، من الحلويات اللي كنظن انها كتعجب الصغار والكبار، لذيذه وبسيطه في التحضير، مكونات اللي هي متواجده في كل بيت. صافي غادي نكمل بنفس الطريقه وغادي نوريكم شكل النهائي ديال الحلوه ديالنا ديال اليوم. نتمنى انها تعجبكم، ونتمنى انكم تجربوها بالطريقه ديالي. اللي عجبته يعني طريقتي فيشاركها مع الاصدقاء في لي ريزو سوسيو. هانتوما كتشوفوا راه حطات تبارك الله كميه اللي هي كبيره، 4 البيضات كتحط لنا كميه تبارك الله اللي هي كبيره. نتمنى ان وصفه اليوم تكون نالت اعجابكم، ونتمنى انكم تجربوها. وكالعاده في الاخر ديال لا فيديو غادي نخلي لكم يعني وصفات ديال الحلويات اللي كنت حطيت من قبل في القناه. نتمنى انهم ينالوا اعجابكم، ونتمنى حتى هما انكم تجربوهم. الى اللقاء.